الأكبر محمد بن علي العربي والشيخ الكبير عبد الرحمن بن محمد السكر والشيخ علي بن أبي بكر السكر وسيدنا الإمام بدر الأكبر سلطان الأمر بن عبد الرحمن العباس والشيخ علي بن عبد الله باس وسيدنا الإمام بدر الإرشاد ومغفر العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد العباد مؤلف هذا الكتاب وابن الحبيب حسن بن الله وحفظ الإمام عبيد الله وحضرة الإمام سمسيس مصنع وقصر حديث عبد الله بن أبي بكر المقياس وحضرة الإمام فخر الوجود الشيخ المكتب الإسلامي وثم إلى حضرة الإمام القطب الأولاني سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره والشيخ محمد سلمان رضي الله عنه وأخر شيخ الإسلام الإمام الغزالي رضي الله